أصابك عشق أم رميت بأسهم، فما هذه إلا السجية مغرمي. ألا فاسقيني كاسات وغنني بذكر سليمان والكمان ونغمي. أيا داعيا بذكر العامرية أنني أغار عليها من فم المتكلم، أغار عليها من ثيابها إذا لبستها فوق جسم منعم. ليل يا ليل ليل الليل يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل. أغار عليها من أبيها وأمها إذا حدثا بالكلام المغمم، وأحسد كاسة تقبل ظهرها إذا وضعتها موضع اللسن في الفم.